السلام عليكم. Alors je suis désolée، انا متاسفه على ال retard. En fait كنت حابة ندير بث مباشر من الفيسبوك ومن الانستغرام. Donc من الفيسبوك بغيت نديرو من l'ordinateur نتاعي، mais je sais pas، ما قبيلة وانا نخنق، قبيلة وانا نجرب، j'ai pas réussi، ما قدرتش. Donc معليش، دوك من بعد كنا نجربو، نبدو اليوم نجربو، نستناو يطلعوا les nombres de commentaires، nombre de connectés. توحشتكم، je suis désolée غبت عليكم البارح ولو البارح. Alors اليوم نجيب لكم وصفه تحفة راح تدعوا لي موراها. هاد الوصفة كنت اكتشفتها في ايطاليا كي مشيت لايطاليا، يسموها، alors عندها un nom، genovese di riso. يعني alors je sais pas لا كاين بيناتكم اللي يعرفوا يهضروا الايطالية، انا je sais pas parler l'italien، mais c'est à peu près le nom تاعها. هاد الوصفة، c'est quoi la particularité تاعها؟ C'est ce côté qui rustique. ما نظنش انكم تكونوا شفتوها من قبل لانها هذه très particulière، sauf اللي عايشين في ايطاليا. هادو كنت صورتها لكم قبيلة. La particularité نتاع هاد الكاطو اللي حنشوفوه، انا حليته لكم، c'est des chaussons ب la crème pâtissière لداخل. وهاد la particularité تاع هاد les chaussons ب la crème pâtissière، c'est que la pâte مخدومة بالسميد والفرينه، ce qui lui donne un côté très rustique mais super fondant et craquant. Enfin, هنايا on a un côté craquant, هنا un côté fondant et la crème pâtissière qui est parfumée au citron. Un délice, très bon. هي تجي كيما هاك. En fait, la pâte elle est tellement friable que à la cuisson elle se craquelle un peu، كيما الغريبيه نتاعنا، elle se craquelle un peu. بصح ما تخافوش منها parce que la crème pâtissière ما تخرجش. انا قلت لكم هذه كنت اكتشفتها كي مشينا vacances لفلورنس. En fait كنا نخرجوا الصباح، كنا à chaque fois كي نخرجوا نمشيو ناكلو، on prenait notre petit déjeuner، نتقهووا في une cafétéria، il y avait toujours هاد les chaussons. En fait, quand je les ai goûtés la première fois, donc on sent la crème pâtissière, on sent qu'il y a une pâte, mais il y avait un goût très particulier en fait. ماشي كيما les chaussons اللي مدارين نديروهم. انا كيفاش ندير كي نخرج البلد وما نعرفش la langue هذيك، ما نعرفش هذاك اللغة وما نفهمهاش ولا ما نعرفش هذيك la spécialité، نصور هذاك le nom تاعها، ومن بعد كي نمشي نبحث عند عمي جوجل، نكتب الاسم كيما هو، نطيح في وصفات كثيره، من بعد نجرب، نترجمهم، نجربهم ونشوف اللي تخرج لي كامل فيهم. J'ai une recette excellente pour vous، économique، الوصفة اقتصادية بنينه بزاف بزاف بزاف. قلت لهم y a un côté rustique qui est exceptionnel. انا نحب هاد الكاطويات اللي sans chichi، يعني ما فيهمش تخربيش، ما فيهمش حاجة واعره، ساهلين بزاف، ب des ingrédients عندكم في الدار، كامل عندكم في الدار. المهم راح نبداو بالوصفه نتاعنا. شكون راه معانا؟ عرضيني ناكل معاك. J'aime bien les gâteaux. La recette، on va la voir tout de suite. La recette انا ودرته لكم، و la recette غادي نديروها دروك مع بعض. Partagez le live الله يخليكم dans les groupes, sur vos profils, pour qu'on soit au maximum ici, parce que la recette, elle est vraiment excellente. الوصفة vraiment بنينة بزاف بزاف. وحبيبتي، c'est top tes directs, on a l'impression d'être ensemble pour de vrai. Exactement Mounia, on est là pour de vrai. Donc نخلي les gâteaux منا ولا نديرهم derrière. Je suis désolée mais je vais essayer، راح نحاول ان شاء الله باش نت équipa اكثر pour les lives parce que j'adore هاد les moments معاكم، نحس بلي راكم معايا في الكوزينه. Donc on va essayer de s'équiper encore plus pour les lives. هنا كنت حابة ندير ايه في الفيسبوك، الانستغرام. انستغرام شوف شهرزاد، اللي عندهم انستغرام تبعوني فيه. كنت حابة ندير في الفيسبوك والانستغرام، malheureusement ما عرفتش ن connecter من l'ordinateur نتاعي le live. Normalement نقدو mais j'ai pas réussi. المهم الوصفة نتاعنا تبعوها. Il y a deux parties، il y a العجينة و la crème pâtissière. La crème pâtissière هي راني موجده من قبل، لانه la crème pâtissière لازم تريح و la pâte لازم تريح. La crème pâtissière لازم تبرد لك و la pâte لازم ترتاح لك قبل ما تخدمي فيها. قلت لكم الخاصية نتاع هذه الوصفة انه la pâte مخدومة بالسميد وبالفرينه، ce qui lui donne un côté croquant et un goût vraiment top، vraiment top. انا قلت لك je la prenais tous les matins كي كنا نشوفوا كي كنا en Florence، tous les matins je prenais ce gâteau tellement كان بنين. Donc voilà الوصفة نتاعنا، راح نبدو نديرو la crème pâtissière مع بعض. La crème pâtissière واش فيها؟ فيها 280 مليلتر حليب، اكثر من شوية اكثر من ربع لتر. هاد الكمية دير لك تقريبا، اللي غادي نعطيها لك، دير لك تقريبا واحد من بين. 8 حتى 10 حبات، ça dépend la taille اللي ديريها، بين 8 حتى 10 حبات. عندي هنا 28 سنتيلتر ولا 280 مليلتر نتاع الحليب، راح نحمية. واش نحتاج تاني la crème pâtissière؟ نحتاج صفار بيضه، نحتاج 70 غرام سكر، ونحتاج 20 غرام fécule de maïs المايزينا، ونحتاج لها بشر الليمون. شحال ما كثرتي لها بشر الليمون شحال ما تجي شابه، لانه حابة فيها، لانه الوصفة الاصلية فيها فعلا البنه تاع le citron. ايوا واش بيك؟ شباك هذه تروح شكون مداريش ندير فيها، ندير بها هذه هنا، sinon نسخنها لقدام. Donc قلت لكم هنا واش راح ندير، راني نسخن في الحليب، راح نضرب صفار بيضة un jaune d'œuf مع 70 غرام سكر و20 غرام fécule de maïs. بسم الله. دوك هنا قلت لكم راح نحط un jaune d'œuf، صفار بيضة، voilà un jaune d'œuf، نحط له، كتشوفوا هنا معايا، راح نحط له 70 غرام سكر، voilà راح نحط له 70 غرام سكر و20 غرام سكر sucre semoule. 70 غرام سكر، ونحط له 20 غرام fécule de maïs ولا مايزينا كيما نعيطوا لها حنا. Hop نردها zéro وندير 20 غرام، 20 غرام تقريبا مغرفه. Voilà ونضرب le tout. الحليب كيما قلت لكم راني نسخن فيه. نعاودو مع بعض. قلنا عندنا 280، عندنا 280، عندنا 280 مليلتر حليب، وعندنا صفار بيضة un jaune d'œuf، عندنا 70 غرام سكر، وعندنا 20 غرام مايزينا. Voilà نضرب مليح مليح l'ensemble. شو راه معنا؟ عرضيني باش نجي، مرحبا بيك. قلت لكم هاد gâteau vraiment سباب. مين راكي تقدمي ال live ديالك؟ راني نقدمو من الدار نتاعي. هنا غير يسخن الحليب راح نكبو على الصفار البيض، السكر والمايزينا ولا ال fécule de maïs اللي راني ندير فيها. هنا الحليب سخن شوية، نكب شوية ونخلط. Voilà نخلط مباشرة باش ما نطيبش السكر، directement نخلط. نعاود نزيد. Voilà ونكمل باقي الكمية. انا دائما نغسل الكاسوره اللي ندير فيها الحليب قبل ما نعاود نحط فيها la crème pâtissière باش ما يقعدليش هذاك لداخل، باش ما ينحرقليش ومن بعد كي يخسر لي la crème pâtissière نتاعك. دائما الكاسرونه اللي ديري فيها غسليها قبل ما تعاود ديري فيها، ولا خلي الكاسرونه واحدة اخرى. المهم هنايا صفار بيضة، 70 غرام سكر، 20 غرام مايزينا، زدت لها 280 حليب كنت سخنته. غادي نغسل الكاسرونه ونعاود نردها فوق النار نطيبها. هاد les chaussons كيما قلت لكم ils sont exceptionnels exceptionnels. درك هنا غسلتها، نعاود نردها ونرد فيها. préparation تاعي باش نخدم la crème pâtissière. هنا واش راح ندير؟ راح نبشر لها le zeste d'un citron، بشر ليمون. Voilà، نبشرها من دروك pour qu'elle infuse، باش تطلق البنه نتاعها. Voilà، نعاودو مع بعض. رانا نديرو la crème pâtissière. قلنا la crème pâtissière فيها 280 مليلتر حليب يكون مسخنينه، صفار بيضاء، 70 غرام سكر، و20 غرام fécule de maïs ولا مايزينا. وراني ندير لها بشر ليمونه، نثقلوها، عينينا عليها، نطيبوها ونخلوها تبرد تماما قبل ما نديرو الكاطو تاعنا. من الضروري جدا انها تبرد قبل ما نديرو الكاطو تاعنا. Voilà، هيا ونقابلها، نحركها parce que ما عنديش كمية كبيرة، اكيد راح تطيب لي بالخف. Donc راح نحركها قد ما تقلي. من بعد كنا راح نديرو la pâte. La pâte ثاني من الافضل انك ديريها من قبل باش ترتاح لك. La pâte واش فيها؟ La pâte فيها 125 غرام سميد رقيق، سميد رقيق، 125 غرام فرينه، فيها 100 غرام زبده، 100 غرام سكر، فيها صفار بيضتين، وفيها قرفه و zeste de citron، نكهة بالقرفه و zeste de citron. دروك هنا hop راح تطيب وتتقال، تخليها على نار متوسطه وانت راكي تحركي فيها، عينك عليها شوية وتتقالك. الحاجة اللي مليحة c'est que هاد la crème pâtissière مخدومة بلا مايزينا، تجي خفيفة، تجي خفيفة، ما تجيش ثقيلة، ما فيهاش صفار بيض بزاف، فيها صفار بيضة وحده. نوريكم كيفاش جات. Hop، هايدي la crème تاعي، هذا هو القوام نتاعها، تجي هايلة. لكن من الضروري جدا انك ديريها من قبل باش تبرد لك تماما، باش تبرد complètement هاد la crème pâtissière. هنا نحيها على جنب ونخليها تبرد. Hop، alors الا حبيتيها تبرد لك بالخف، ميلا حطيها في حاجة تكون شوية مسطحة، d'accord. الا عندك الوقت حطيها dans un ramequin وخليها طيب. هاي دي انا راح نحطها تبرد. Film au contact، كي ديريها dans un peu importe وين تحطيها، film au contact avec un film alimentaire باش ما ديرلكش une croûte، باش ما ديرلكش قشرة من الفوق. Hop، la crème pâtissière هذه vraiment سهلة و vraiment تجي بنينه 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 بزاف بزاف، وتجي خفيفة كما قلت لكم. Le fait اللي دايرين فيها غير مايزينا، ما دايرينش فيها الفرينة، تجي خفيفة. درك هنا ناخذ la crème pâtissière نتاعي نحطها، نشوفوا راكم نهودها شوية اكثر. Hop، بالك هكا تشوفوا خير. درك هنا راح نحطها في un ramequin، في un ramequin saladier اللي حبيتي. Voilà، هاد les chaussons ب la crème pâtissière j'espère vraiment غادي تجربوهم parce que les enfants بنان ولا ماشي بنان؟ Incroyables، sont bons hein، super bons. درك هنا ناخذ un film alimentaire، ناخذ un film alimentaire et je filme au contact. Au contact, la crème pâtissière نتاعك دايما tu la filmes au contact باش ما ديرلكش la croûte. D'accord؟ هنا hop نهود هذاك le film au contact، يعني الفيلم يكون لاصق مع la crème pâtissière نتاعك كيما قلت لك، باش كي ديريها تبرد لك ما ديرلكش la croûte. Hop là بهذا الشكل. ومن بعد نفوتو نديرو مع بعض la pâte. Donc هنا هيا دي je l'ai filmée au contact. هنا راح نديرها، voilà هنا راح نديرها تبرد لي. انا راني موجده واحدة اخرى غادي نخرجها le temps اللي نوجد لكم، اللي نوجد معاكم la pâte اللي تاني راني موجدتها من قبل. واش درتي فيها؟ معليش عاودي العجينة مازال ما درتهاش، راح نديرها قدامكم اسماء. D'accord. Donc cette crème pâtissière راح نديرها تبرد. Voilà, je suis désolée, je suis obligée à chaque fois نقلعو ونعاود نرده. Donc راح نديرها تبرد. انا كي نحبها تبرد لي بالخف نحطها dans un truc يكون هكا شوية مسطح ونفرشها باش تبرد بالخف. Je la fais de نحطها كيما هاك ونفيلميها تاني au contact. هذه راها باردت لي، نقد نخدم لكم بها من بعد. راح نحطها dans un autre saladier دروك. Hop et je la كي نبغي نخدم بها، كي نبغي نخدم فيها نعاود ندربها تعاود يولي القوام تاعها ما شاء الله. درك هنا نقلعها، انا بردت لي c'est bon. Iliane, oui, je suis en live. Tu regardes quoi? Hein? Hein? C'est l'allocution du président. Bah, regarde là ailleurs l'allocution du président. Iliane تسمع في l'allocution du président تاع ماكرون. ثاني ندير في ال live. OK. هنا واش راح ندير؟ ناخذ un fouet وندربها. Voilà. Hop. Et voilà. نحطها على جهة راح نستعملوها من بعد. دروك واش راح نديرو؟ راح نديرو la pâte. Alors la pâte واش راح ندير؟ ناخذ saladier. Donc هنا واش راح نوزن؟ راح نوزن les ingrédients تاع la pâte. عندي سميد رقيق، عندي الفرينة 125 غرام سميد و125 غرام فرينه. Voilà السميد يكون رقيقه، c'est la semoule. J'en ai mis un peu trop. J'en ai mis un peu trop. Voilà. 125. عندي 125 فرينة. قلت لك 250 غرام. 125 فرينة. Voilà hop. ونخلي الفرينة de côté parce que من بعد كي نخدمها نحتاجها. نخلي الفرينة de côté. هنا واش راح نزيد لها؟ راح نزيد لها 100 غرام زبدة. عندي 125 غرام فرينه، 125 غرام سميد، نزيد لها 100 غرام زبدة. OK، نزيد لها القرفه و zeste de citron. نزيد لها شوية قرفه. Hop. شوية trop قرفه. انا نحب القرفه، شوية trop قرفه. نزيد لها zeste de citron، حتى هو يجي منكه بالليمون ويجي منكه بالقرفه. D'accord. Hop. Voilà. Tac tac. Et après je vais sabler. كيما ديري une pâte sablée. En fait c'est comme si غادي ديري une pâte sablée بصح بالسميد. شوفي صدقيني ما غاديش تامني بنا كي تجي دايرة، تجي تحفة. Alors le temps اللي ندير كيما هكا بعد نقول لكم بلي نسخنوا ال four، مازال ما نسخنوش. Donc هنا zeste de citron نعاودو مع بعض. درنا 125 غرام فرينه، 125 غرام سميد، 100 غرام زبدة، درت لها شوية قرفه ودرت لها zeste de citron. Tac. Et هنا je vais sabler. الزبدة نتاعكم تكون بدرجة حرارة الغرفة. Donc هنا je vais bien sabler le tout. كي نسابليه نزيد له 100 غرام سكر ونزيد لها صفار زوج تاع البيضات. D'accord. Donc هنا Je frotte bien. زيدي لها قرصه ملحه. هنا je frotte bien. Frotte bien. Je frotte bien. بين يديا 125 غرام سكر، 125 غرام سميد، 125 غرام فرينه، 100 غرام زبده ولا مارغرين، عندنا قرفه وعندنا le zeste de citron. Donc هيا دي la pâte نتاعي, d'accord. هنا غادي نزيد لها السكر، هنا راح نزيد لها السكر وراح نزيد لها صفار البيض. Alors نعاود ناكد sur le fait باللي ماذا بيكم تحضروا la pâte من قبل باش ترتاح على الاقل ساعتين. الا قدرتي تحضريها la veille, c'est encore mieux. اش نمشي نشوف les commentaires. Voilà, الا قدرتي تحضريها من قبل, c'est encore mieux, فليله من قبل. المهم على الاقل ساعتين تحضريها من قبل, d'accord. هنا وين درت هنا؟ Alors قلنا 100 غرام سكر، 100 غرام سكر. Alors les filles, je compte sur vous pour partager. 100 غرام سكر. Top. 100 غرام سكر راح نخلطها، وقلنا راح نزيد لها زوج صفار بيض. Voilà, واحد. هنا يبقى لنا 3 blancs d'œufs. دوك ندير لكم كاش نهار ولا بالك غدوه واش نديرو ببياض البيض كي يبقى لنا كي من هاك. درك هنا عندي زوج صفار بيض. شكون معانا؟ C'est quoi la recette? Alors la recette, c'est ça. Alors كاين اللي جاونا دروك. La recette, c'est ça. C'est des chaussons italiens à la crème pâtissière avec une pâte rustique اللي مديوره بالسميد وبالفرينه. شكون تاني معانا؟ Soussou de Grenoble, salut. Qu'est-ce que vous faites? J'ai raté. J'ai dit, j'ai fait des chaussons. Je fais des chaussons, la crème pâtissière, une recette italienne, وصفة إيطالية. Donc هنا نخلط السكر مع كنت دايره سميد 125 غرام سميد، 125 غرام فرينه، درت لها قرفه، درت لها zeste de citron، بشر الليمون. Donc je l'ai sablée كيما نديرو la pâte sablée، ومن بعد نضيفو 100 غرام زبده نخلطوها معاها. قلتها 100 غرام زبده, je la sable. ومن بعد نزيدو 100 غرام سكر، ودروك نزيد البيض. هنا عندي زوج صفار بيض، ومن بعد نزيد لها حل زوج مغارف ولا تاع ماء، ما يكون بارد. Donc هنا je ramasse, d'accord, la pâte نتاعي. Hop hop hop. هنا قلت لكم راح نزيد لها الماء بارد. تقريبا حل زوج مغارف ولا ثلاثة ما بارد. Voilà. Voilà la pâte تاعنا. وقلت لك de préférence هاد la pâte تريح من قبل, d'accord. هيا دي la pâte. Là, je vais la filmer. راح ندير لها film alimentaire وراح نديرها في الفريغو تبرد لي، فتبرد لي تشد روحها. سميد moyen, non, la semoule السميد رقيق، السميد رقيق بزاف، la semoule très fine, d'accord, la semoline, la سميد رقيق. نحبك بزاف عزيزه من المغرب، ربي يحفظك عزيزه. رشه الملح. هي باش دائما بقايا البيض ما نعرفش كيف دوك نديرو ان شاء الله واش نعرفوا واش نديرو بقايا البيض. Semoule fine, oui, semoule très fine. مساء الفل. Donc هنا قلت لكم راح ناخذ un film alimentaire. D'accord. ونحط العجينه نتاعي. C'est bon. نحط العجينه نتاعي. ترتاح. انا راني موجده وحده من قبل. Voilà, نحط العجينه ترتاح. اليوم pâte. Il y a quoi? Elle est où ma pâte? Quelle pâte? J'avais une pâte ici. Je l'ai pas vue. Eh, comment ça tu l'as pas vue? Ma chérie, qu'est-ce qui est touché? Bon, en ce moment. Si, vous avez changé les dispositions. Donc, si, ne dis pas que c'est pas toi. Non, j'ai pas fait les légumes. Voilà, elle est là. Directement moi. Voilà. Alors, انا نخليها تولي شويه à température parce que ما غاديش نخدم بها بزاف، نخليها شويه تولي à température وراح نخدموا بها. C'est normal فيها الزبده، الزبده ça fait que دارت شدت روحها. Alors, qu'est-ce que je vais ramener? Je vais faire un peu de nettoyage. Je débarrasse soit اللي ما نحتاجهمش. Ah Loulou, ça te fait rire? واش راه يقول ماكرون hier? Les lycées, les écoles et les collèges, ils réouvrent le 22 juin en zone verte. Ouais. Donc pas nous. Après, il a parlé du racisme, il a dit que c'était pas bien. Quel racisme? Il a dit nous serons intraitables, genre en gros on sera intransigeants par rapport au racisme, l'antisémitisme et les discriminations. D'accord. T'as un élastique s'il te plaît à me prêter? Pas du tout, pas sur moi en tout cas. Tu peux envoyer quelqu'un pour envoyer un élastique? Parce que quand j'étale la pâte, j'aime bien le mchal. Vas-y mon chéri. شكون معنا؟ La pâte doit se reposer au frigo, oui. Elle doit se reposer au frigo, oui. Shahrazad, thanks. Houssine, Houda, ربي يحفظك حبيبة. Alors, شكون راه معنا تاني؟ سلام حبيبة، ممكن تواصل معاكي في الخاص؟ Oui, why not. العسل. Merci pour le gâteau, merci d'avoir répondu. J'avais peur que vous ne pouvez pas voir mon message. ربي يحفظكم حبيبه. Alors, j'attends de ramasser mes cheveux. لا الاخرى راها تولي لي. هنا عندي. Alors واش نوجد؟ ال four غادي نسخنها 170 درجه مئويه. عندي ma crème pâtissière، عندي la pâte تاعي اللي درتها، عندي un découpoir، عندي حلال، عندي الفرينه، d'accord، مغرفه ولا une poche à douille. Une poche à douille, c'est mieux باش تحطي بها الاخر. ال four كيما قلت لك مسخنه 170 درجه مئويه. Et un plateau فيه papier cuisson باش نحط فيه. Hop, et j'arrive. شكون يتفرج ماكرون شنو يفهم عليهم؟ J'arrive, راني جايه، راني جايه نضم شعري ونجي. Loulou, t'as trouvé? Franchement, ton allocution la plus nulle depuis le début du coronavirus. Ouais, avant il était drôle, mais il est plus drôle? Non. Voilà, je suis de retour. Alors, bismillah. Elle est encore très froide. نصبروا شويه. Donc le temps هاد le temps اللي الاخر je réponds à vos messages. Je peux faire la crème avec du pudding? باغي تستعملي هاد la crème pour le pudding, c'est ça? Malheureusement, avec le confinement et Macron en direct, il vaut mieux reculer votre séance cordialement. Alors, enfin une Algérienne dont on est fier. ربي يحفظك Nadia, merci beaucoup. Merci حبيبة. سلام Shahrazad. J'ai fait le cake au citron, c'est un délice. Merci pour la recette, merci beaucoup Zina. Le gâteau, on conserve en frigo ou à l'extérieur et combien de temps? Alors le gâteau, moi je le mets dans une boîte hermétique. Moi j'ai une boîte كيما هاك هادي, d'accord? حط فيها كنت حاطتها فيها قبل ما نحط فيها un papier absorbant. حط فيها un papier absorbant, d'accord? وندير فيها لداخل et ça se conserve très bien, ça se conserve super bien. Après هاد la quantité اللي راني ندير لكم فيها دير لكم واحد 10 حبات ياكلوهم في القهوه ما تخميش ما يبقالكش. Vous êtes toujours aimé, ربي يحفظك. Mettre au frigo ou au congélo? العجينة, non, au frigo. Juste au frigo. ما ديرهاش congélateur. Quelle pâte vous avez fait? J'ai fait une pâte sablée بصح بالسميد. C'est un dessert italien. La pâte فيها 125 غرام سميد، 125 غرام فرينة، 100 غرام زبدة، فيها 100 غرام سكر، فيها القرفة و zeste de citron، فيها زوج صفار بيضة. وتطميها تاني بزوج مغارف تاع ماء. D'accord? زوج ثلاث مغارف تاع ماء حتى تطم لك ديك la pâte. La crème pâtissière قلنا فيها 280 مليلتر حليب، شويه اقل من ربع لتر، اكثر من ربع لتر، ريطله. فيها 70 غرام سكر، فيها 20 غرام fécule de maïs ولا مايزينا، فيها بشر ليمونه، صفار بيضاء. هذا ما كان. Hier, j'ai fait la recette de cake au citron, il est très bon. Coucou de Canada. ربي يحفظك. Alors oui, le cake au citron, il est excellent. قلت لكم beaucoup بزاف فيكم جربوه وجاهم ما شاء الله بنين. Voilà. Là, elle revient un peu à température. نوريكم كيفاش نخدمها. Tiens, tiens ça. يا ولدي قال لي ماما بغا ناكل. Donc tiens ça. Alors, je prends une pâte. D'accord? قلت لك normalement كي تخرجيها من الفريكو تخليها ترتاح على الاقل نص ساعه، تعاود تولي un peu à température. Sinon نشغل نخدم ال four. 170 درجه chaleur tournante, d'accord? هنا دائما قدامك الفرينه، je saupoudre de farine et on va étaler. نفتحها. Alors نفتحها تقريبا على 4 ملم, d'accord? Alors انا نفتح deux parties. Donc هاد la première partie، نعاود نرفد une autre وراح نفتحها. في la première partie راح نحطو مغرفه تاع crème pâtissière، نعاود la deuxième partie نحطوها من الفوق، on va souder، نعاود نرقو الطرف نتاعها ونقطعو بالقطاعه, d'accord? Donc هنا قلت لكم doit revenir encore à température، راه عاده بارده بزاف، درتها الصباح هادي. Hop hop. Voilà، كيما قلت لكم نتوما خلوها ترتاح. Hop. Voilà، تقريبا نحلوها على 4 ملم. ناخذ مغرفه وندير مغرفه تاع crème pâtissière هنا au centre. شاف راكم تشوفوا là au centre, je mets une cuillère, je prends ma deuxième pâte وهنا نمشي, je fais en sorte. Alors là, j'ai fait un peu n'importe quoi, c'est la première fois de ça avec من هاك. J'ai raté, en fait, j'ai écrasé la partie crème pâtissière. Je le fais souvent, jamais صرات لي، هنا صرات لي معاكم. معليش، هذيك je vais la rattraper après. نعاود لكم هنا وحده. Attendez. Je vous jure, jamais صرات لي. Attendez. En fait, نديرو deux. On étale deux parties. بصح يليق كي تحطي la deuxième partie, tu touches pas à la crème pâtissière pour ne pas l'écraser. Donc هنا voilà, je fais cette partie là. راها vraiment قاصحه la pâte. وهنا j'étale la deuxième partie. J'ai pris la forme avec tes recettes. ربي يحفظك. طيبي لمي شعيره مطمومه حبيبه. كي نكون نورق كيما هاك ونخافو يطيح لي نطمو حنونه. Donc انا نظن بلي هاد الماكله اللي نطيب فيها الا طاح فيها الشعر حنا ناكلوها، j'ai pas envie ولادي ولا راجلي يطيحوا يصيبوا يطيحوا في الشعر. Donc voilà, j'étale encore une fois, c'est important تخلوها ترتاح اكثر. انا كان لازم نخرجها من قبل، نسيت نخرجها. D'accord, donc هنا hop, je prends la crème pâtissière نحطها في الوسط بهذا الشكل. Je prends la deuxième partie نحطها هاك et j'essaye de souder باش هذيك la crème pâtissière، شوفوا هنا، باش هذيك la crème pâtissière تقعد لكم في الوسط. D'accord, وهنا une fois tu as soudé رقيها في الطراف. هنا رواحي رقيها في الطراف بهذا الشكل. Voilà, بهذا الشكل تك. Voilà هكا باش الطرف هذوك يجوك ما يجوكش غلط بزاف. Donc هنا je suis en train de l'aplatir sur les côtés بهذا الشكل. Une fois que تكوني هذيك la crème pâtissière تكوني غلفتي عليها لداخل باش ما تخرجلكش كي. Voilà بهذا الشكل cette façon. وهنا je prends mon emporte-pièce. انا هذا 90، قادره ديريه صغير قادره ديريه كبر كيما حبيتي. هنا je prends et je découpe. Voilà, تجيك بهذه الطريقه مغلفه لداخل، فيها la crème pâtissière و la pâte من الفوق، ونحطها papier cuisson ونروح رايحه كيما هاك. D'accord, هنايا كيما قلت لكم ما كنت لاهيه نشوف فيكم ما الاخر. J'ai écrasé la pâte مع la crème pâtissière. ما يليقش ديريو هذا الشيء، ضروري انك كي تحطي la crème pâtissière نتاعك في الوسط تنتبهي انك كي تحطي العجينه من الفوق ما تخربيش فيها، و tu vas souder تسوديها ساير داير، ومن بعد كي عاد رقيها وقطعي. D'accord, très important. Voilà, je mets l'autre pâte, j'arriverai à travailler mieux. Elle est vraiment revenue. راها بزاف بزاف بارده، ما قدرتش نخدمها. Vraiment بزاف بزاف بارده. هنا je vais travailler هادي اللي خدمناها درك مع بعض. Voilà. N'hésite pas, il a لصقت لك, n'hésite pas de mettre de la farine. D'accord? وهنا hop نورقها. نفس الشيء بالنسبة للثانية. La pâte هادي elle est très délicate. هشه بزاف هشه بزاف، وكي فيها السميد ما تتلمش كيما ديريها غير بالفارينه. Donc تساعفيها بشويه باش ما تكسرلكش كي تحطي وحده فوق الاخرى. D'accord, هنا نحط كيما قلنا la crème pâtissière. Voilà في الوسط. D'accord, تاخدي الثانيه وتحطيها من الفوق et tu soudes et tu soudes، تسوديها بهذا الشكل. Voilà, تسوديها de cette façon. وترقيها من بعد كينا في الجناب وتجي تقطعي بهذه الطريقه. Voilà, هيا دي la deuxième, d'accord. نزيدو مع بعض، نديرو واحد 6 ولا يطيب four مسخن على 170 درجه مئويه تقريبا، ما يفتش وقت بزاف تاع الطياب، يطيب لك تقريبا من 20 حتى 25 دقيقه. حسية لانه راح يحمر لك في الجوانب، d'accord، راح يحمر في الجوانب وبصح الفوق يقعد شوية ابيض باش ما يقسحلكش. Donc كامل هاد الخطوات ضرورية جدا باش تنجحي فيه. Donc هنا نمشي نورقو. Alors في الوصفة الاصلية يديروا on va prendre un boudin، هذاك ال boudin نورقوه بشكل بيضاوي، ومن بعد كي يحطوا la crème ويقلبوها عليه، d'accord. Mais هذه الطريقة انك ديري زوج تاع les تورقي زوج تاع les boules، تحطي وحده فوق وحده، اسهل منها وتقدري تتحكمي فيها اكثر. كما قلت لكم العجينة بداك فيها السميد اللي friable، لازم نسعفوها ونخدموا بها بشويه. مصدقين البنه تاعها بزاف بزاف بنينه، يعني ما تختلف عن العجينات اللي مدارين يشوفوهم غير بالفرينه. Une sorte كيما قلت لكم c'est une sorte de pâte sablée بالسميد. Donc هنا كيما قلت لكم ناخذها غير بشوية ونحطها من الفوق et je soude هنايا. Hop voilà، نسودي باش هذيك la crème pâtissière elle reste emprisonnée. Voilà، ومن بعد كي نرقو الجوانب باش ما يجيكش غليظ بهذا الشكل. وهنا نقطع. Voilà, hop، هادي une sorte de raviole en fait. ونروحو ماشيين كيما هاك. Alors شكون راه معنا؟ La pâte est trop épaisse. Non, la pâte elle est pas épaisse. Parce que si tu la fais plus fine que ça, ما تجيش. هاد la pâte elle est pas épaisse. كي طيب تجي كيما هاك. D'accord؟ راح نفتحها لكم في الوسط. Regarde. Regarde. Elle doit être comme ça. Le gâteau est comme ça. La pâte elle est pas épaisse. ترقيها اكثر من كيما هاك، tu peux pas la travailler، غادي تكسر لك وما تجيش. و le gâteau on doit goûter, c'est comme le sablé, c'est comme si راكي دايرة سابلي. هذا سابلي ما غاديش ديري فيه مليمتر، سابلي يجي على الاقل 4 تاع 4 millimètres à peu près d'épaisseur نتاعو. Donc non, la pâte elle est pas épaisse. Dédicace Facebook نوال. Donc voilà، نكملوا مع بعض. بهذا الشكل. شكون معنا تاني؟ C'est des ravioles. Non, c'est pas des ravioles. C'est une spécialité italienne. C'est une sorte de chausson à la crème pâtissière. Et la particularité de la pâte, c'est que la pâte مخدومة بالسميد والفرينة. وكما قلت لكم c'est très important ما ترقوش في الاول la pâte، تخليها une épaisseur à peu près تاع 4 ملم la pâte نتاعك كي ديريها، sinon ما تقديش تحكمي فيها et tu peux pas la travailler. Et la recette elle est comme ça ma chérie. Donc هنا نحط في الوسط et pareil نجيب la pâte الزوجة تاعي اللي ورقتها ونحطها من الفوق. D'accord، هنا je soude bien باش la crème pâtissière تقعد لي لداخل، ومن بعد عاد نرقق الجناب، ومن بعد عاد j'aplatis les bords باش ما يجونيش غلاض، parce que هنايا راه عندنا وحده فوق وحده 4 سنتيمتر 4 مليمتر 4 مليمتر تجيك شوية غليظة. Donc هنا عاد j'aplatis les bords نتاوعي، d'accord، pour avant de les découper قبل ما نقطعهم de cette façon. Hop, de cette façon. Voilà الشكل نتاع les chaussons تاعنا يجو بزاف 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 نفس. J'ai vraiment envie تسيوهم parce que الوصفة على قد ما هي سهلة على قد ما هي بنينه. Donnez-nous encore une fois les mesures. Alors, نعاودوا les mesures. Les mesures تاع la crème pâtissière. Les mesures تاع la crème pâtissière فيها 280 ملل حليب تسخنيه، فيها صفار بيضاء، un jaune d'œuf، un jaune d'œuf اللي غادي ضربي معاه السكر، وضربي معاه 70 غرام سكر، وضربي معاه 20 ضربي معاه 20 غرام مايزينا، d'accord. كي تضربيهم بعدا كينا تكبي شوية حليب على هذاك الخليط نتاعك، تضربي ومن بعد تكملي كاع الحليب، ومن بعد ترديهم يطيبوا، وديري لها le zeste d'un citron، بشري مليح، تفركي مليح داك ال citron، le zeste d'un citron من الاول باش pour qu'il soit infusé. Donc تخلي هذيك la crème تاعك elle s'épaissit، حطيها، ضروري انها تبرد لك في الثلاجه. Pour la pâte، عندنا 125 غرام سميد، 125 غرام فرينه، عندنا خلطيهم مع بعض، une pincée de sel، ديري لهم 100 غرام زبده، tu les sables، d'accord. بعد زيدي لهم 100 غرام سكر، وزيدي لهم 2 jaunes d'œufs، 2 jaunes d'œufs، زوج صفار بيضاء، زوج صفار بيضاء، وزيدي لهم قرفه و zeste de citron، وطمي la pâte نتاعك بجوج مغارف تاع ماء، جوج مغارف تاع ماء باردين. طمي la pâte تاعك، la pâte خليها ترتاح على الاقل ساعتين في الثلاجه، ومن بعد تخرجيها، و la crème pâtissière تاعك تاني تكون بارده. Donc هنا كي يبردوا لك، tu vas sortir la pâte، tu vas l'étaler، d'accord. تحطي une cuillère de crème pâtissière في la première couche، ومن بعد ديري تاني une autre couche وتحطيها من الفوق. من بعد كي ترقي الجناب كيما رانا نديرو دروك. Voilà، كي تشوفي la pâte très friable، انا قلت لكم هذه ما ريحتش، هذه ريحت بزاف، وحده ريحت بزاف، وحده مازال ما ريحتش، وحده tellement ريحت que الزبدة نتاعها كامل جمدت. Donc هنا la pâte ضروري ما تكونش رقيقه بزاف، j'insiste sur le fait انها ما تكونش رقيقه، تكون بهذا الشكل. C'est une pâte sablée. La pâte sablée، jamais ترقيها بزاف، sinon تتفتت لك، ما تقدريش تخدمي بها. تكون كي من هاك، c'est son secret، تكون كي من هاك، 4 ملم تقريبا. هنايا تجيبي la crème pâtissière على la première couche كيما قلنا، d'accord، une cuillère، مغرفه تاع crème pâtissière، تجيبي هادي تحطيها من الفوق. Hop، كتشوفوا، voilà، تحطيها من الفوق، تجي la crème pâtissière هنا راها في الوسط، تجي و بصبعك tu fais en sorte de souder، راح تسوديها على الجناب تاع la crème pâtissière باش la crème pâtissière نتاعك ما تخرجش على الجناب وتلصق لك. ومن بعد عادة تجي ترقي les côtés، بعد عادة تجي ترقي les côtés باش ما تجيكش غليظه، باش كي ديريها، شوفي les ravioles تاعنا ما تجيكش رقيقه، كي طيب لك راح طيب لك comme un sablé. Donc هنا عادة نجي نرقق les côtés، d'accord، ونجيب un découpoir، نجيب un découpoir ونقطع. Voilà، et voilà، هيا دي، وبعد نرفدها ونحطها في la plaque نتاعي. شكون تاني راه معانا؟ S'il te plaît، grammes de sucre pour la pâte. Pour la pâte، عندنا 100 غرام تاع السكر، عندنا 100 غرام تاع السكر. نعاود، pour la pâte عندنا 125 غرام سميد، 125 غرام فرينه، 100 غرام زبده، 100 غرام سكر، قرفه نص معلقه ولا ربع معلقه كيما حبيتو، قرفه غبره. من بعد كاينه zeste de citron، d'accord، وزوج صفار بيض في la pâte نتاعنا، زوج صفار بيض. درك هنا كيما قلت لكم، la pâte كي تحلوها ضروري جدا ما ترقوهاش بزاف، sinon بعدا كي ما تقدروش تحكموا فيها وما تجيكمش. C'est une pâte sablée بالسميد، ما تنساوش بلي c'est une pâte sablée بالسميد، d'accord. كي تكون طرية n'hésitez pas à mettre de la farine، حطوا الفارينه في ال plan travail تاعكم باش تقدروا تحكموا فيها. Alors شكون معانا؟ C'est quoi ça؟ رانا نديرو une recette italienne نينا، رانا نديرو une recette italienne de chaussons بكريمه الحلواني، d'accord. هنا كيما قلت لكم، شاف راكم تشوفوا في الوسط، je mets une cuillère، مغرفه تاع la crème pâtissière نتاعنا، ونجيب la deuxième partie et je viens la glisser على الاولى et je soude غير délicatement. Alors ما تخلعكمش الا في ال four elle a éclaté un peu كيما هاك، الا كي دخلتوها في ال four. طردقت لكم شويه كيما هاك، معليش. La crème pâtissière ما غاديش تخرج، la crème pâtissière كي تكون بارده ما تخرجلكش et c'est son charme, c'est son charme, ce côté un peu craquelé كيما هاك. درك هنا ضروري انك كي تحطيها من الفوق عاده tu viens تجي باش ترقي الجوانب الاخرين pour que tu puisses emprisonner وتجيك تجيو الحواشي رقاق. هنا tu prends le découpoir نتاعك وتقطعي tout simplement. Il n'y a pas plus simple, il n'y a pas plus facile. شوفوا هاني le fait اللي رققناها تجي comme une تجي la taille تاع une pâte sablée والداخل la crème pâtissière. Voilà. Je peux remplacer la crème pâtissière par le chocolat. Alors ma chérie, أنا, je suis en train de présenter la recette originale كيما يديروها en Italie. Je ne sais pas pourquoi tu veux la remplacer. J'arrive pas à remplacer هاتيا. La recette originale تجي كيما هاك. Essaye là, tu n'aimes pas la crème pâtissière? ما تحبيش la crème pâtissière? Dis-moi. Est-ce que ما تحبيش la crème pâtissière? Tu peux... Fais une crème pâtissière de chocolat. Fais une crème pâtissière. Ajoute du chocolat à ta crème pâtissière si tu veux. إلا كي حابة le goût du chocolat. Mais هذا le charme نتاعها بهاد la crème. D'accord? نجيب le reste. نديرو على الاقل 9 ونديرهم يطيبوا من بعد نجاوبكم. بارطاجيو حبيباتي، partagez, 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 partagez. هنا toujours je farine. كما قلت لكم باش نقدر نتحكم فيها ما ترقوهاش بزاف، sinon بعدا كينا انا راني نعلم فيكم كون ترقوها بزاف تحصلوا فيها وما تقدروش تخدموها. Voilà, c'est un délice, c'est un délice. هنا encore une crème pâtissière, enfin une cuillère de crème pâtissière. Voilà. Et la pâte تاعي que je viens déposer من الفوق délicatement وما نخربش في la crème pâtissière، نمشي في الحواش نتاعها نسودي بيديا. راكم تشوفوا هنا نمشي بالحواش نتاعها نسودي بيديا باش ما نخربش في la crème pâtissière. هذا تصيبوه في les pâtisseries italiennes. اما j'adore هاد les gâteaux كيما هاك اللي يجوا avec beaucoup de goût، فيهم بنه ما شاء الله ويجوا ساهلين ب des ingrédients عندنا في الدار. Voilà هنا voilà شفتو كي رقيقتها منا. D'accord نحكم le découpeur نتاعي ونقطع. Voilà tout simplement. شوفوا كي تجي. Voilà. Et voilà. شكون معايا تاني؟ Que tes lives sont super, tu expliques super bien. ربي يخليك يا ربي يخليك حبيبه. Alors سميد رقيق، سميد رقيق. J'insiste sur le fait بلي سميد رقيقه، سميد يا جماعه رقيق رقيق، السميد اللي نديرو به الخبز ماشي تاع المقروط، السميد يكون رقيق. J'insiste sur le fait بلي السميد رقيق. هنا كي تحطي كي tu étales la pâte sablée تاعك قلت لك حاولي انك ما ترقيهاش بزاف، sinon بعدا كي تحطيها فوق اختها ما تقديلهاش. D'accord نحطها منا ونجيب واحده اخرى toujours de la même façon. قلت لك هاد الوصفه دير لك من 8 حتى ل 10 حبات على حسب. Voilà غير شويه ترقيها في الاول وتجيبي notre crème pâtissière. Voilà وهنا كيما قلنا tu viens tu ramènes la pâte نتاعك, tu la disposes من الفوق délicatement. Et tu viens sur les bords. Voilà. ال four راه مسخن عندي 170 درجة مئوية. ال four مسخن 170 درجة مئوية. راح نديرها طيب parce que ما طيبش بزاف، طيب واحد 20 دقيقة. ونقعدو نقصرو عليها، نعاودو les ingrédients، je réponds à vos questions، نجاوب على الاسئلة نتاعكم. Donc هنا نرقق الجوانب. Voilà بسم الله. Hop نزيدو une dernière. D'accord, نزيدو التالية. Vous avez vu بلي je n'hésite pas à mettre de la farine, hein. Hop, هادي. وهنا encore une fois. Voilà. Je soude bien. راني حابتكم كاع ديروها للقهوة غدوه. نكملها ندخلها في ال four ونعاود لكم les ingrédients. Hop. Voilà. وهنا نجي نقطع. Même si ça arrive et ça se fissure هنايا معليش، ما غاديش تخرج la crème pâtissière، ما تخافوش منها، ما تخافوش. ها هو هذا البلاطو نتاعي، d'accord. ها هو هذا البلاطو تاعي، راح ندخلها دروك ال four مسخن على 170 درجه، راح طيب لي من 20 حتى 25 دقيقة، نعسها 20 دقيقة تبدي تحمر، 22 دقيقة هكاك 23 دقيقة تخرج، نديرها في ال four. J'arrive, hein. Je vais débarrasser un peu. Je vais débarrasser un peu. بعد كي تخرج من ال four غير تخرج شوية، خلوها غير تبرد غير شوية ودردروا عليها le sucre glace. هادو من بعد كي انا نكمل بيهم، هذيك اللي كتبردت لي بزاف نخليها على برا نكملها من بعد. D'accord. Je vais répondre à vos questions. نجاوب على الاسئلة نتاعكم ونعاودوا مع بعض les ingrédients. خليها برا معليش، ونعاودوا مع بعض les ingrédients. خصنا نجيبو غير une serviette باش نمسح. شكون معنا؟ راكو عاد هنا ولا رحتو؟ ها؟ راكو هنا ولا رحتو؟ انا voilà. Notre fameux gâteau. Le temps اللي يبردنا الاخر. Alors نطلعكم دروك. وطفالي الضو، وراه الضو. C'est bon. Voilà، شكون راه معانا؟ رجعتي لدارك، ربي يحفظك حبيبه. On est là حبيبه، merci beaucoup ma chérie. Alors علاش راه يطفى؟ فين l'ordinateur مصفى فيه؟ C'est bizarre. Alors شكون معانا؟ واش درتي الوصفة؟ Ah, il est déchargé, c'est pour ça. C'est pour ça, déchargeant, c'est pour ça. Voilà, c'est mieux. ما غاديش يطفى. Alors واش درنا الوصفة؟ درنا هاد الوصفة درك مع بعض. راح تشوفوا كامل les ingrédients كي تعاودوا ال live راح تشوفوه. Alors نعاودوا مع بعض. C'est un gâteau rustique italien, il est délicieux. لداخل la pâte مخدومة بالسميد والفارينه en live، منكهه بالقرفه و le zeste de citron. Trop bon. T'as le goût du sablé. La crème pâtissière داخل. Trop bon. كيفاش باه نكون سريعة كيفك؟ كيفاش سريعة؟ اسمي إلهام please. Trop bon. ماني حلة، واش حلة؟ En fait هاد la pâte sablée اللي جاية بالسميد كيما قلت لكم elle donne un côté rustique لل gâteau هذاك، un croquant, un goût ancien, tu vois, وعندك la mâche فيه وهذاك le goût تاع le citron. شوف vraiment هبال، vraiment هبال، ماشي مسكر بزاف، ماشي حلو بزاف. Vous avez vu بلي درناه ب les ingrédients عندنا في الدار. نعاودو مع بعض الوصفة. درنا la crème pâtissière اللي داخل، درناها ب 280 مليلتر حليب، ديريه طيب، ديريه يسخن، صفار بيضة، 70 غرام سكر، ضربيهم مع بعض، زيدي لهم 20 غرام فرينه مايزينا pardon، ديري ضربيهم مع بعض، ومن بعد كينا تحطي دفقي عليهم شوية حليب سخون، تخلطي، ومن بعد كينا تكملي الحليب كاع هذاك وتردي في الكاسرونه نتاعك وديري بشر ليمونه zeste d'un citron، وانت راكي مقابلتها تتقال لك la crème pâtissière نتاعك، ديريها في ماعون و tu filmes au contact وديريها في الثلاجة. OK. Pour la pâte. Voilà. La pâte, c'est une pâte sablée بالسميد. قلت لكم c'est un gâteau italien, c'est un ancien gâteau قديم، هذا الجاتو قديم بزاف وتصيبوه في les pâtisseries italiennes. فيه 125 غرام سميد، سميد رقيق، ناكد على السميد الرقيق، 125 غرام فرينه، تزيدي لهم 100 غرام زبدة ولا مارغرين، صابليهم مليح. D'accord, tu les sables bien، صابليهم بين يديك. زيدي لهم ثاني كي ديري السميد والفرينه ديري قرفه وديري zeste de citron، قلت لكم ديري الزبدة وصابليهم بين يديك، ومن بعد زيدي 100 غرام سكر، d'accord، وزوج صفار بيضة، زوج صفار بيضة، خلطي وطمي بزوج مغارف ما بارد، زوج ثلاث مغارف كي تطم لك العجينة، خليها ترتاح تقريبا ساعتين وخرجيها ديري ال façonnage ورقي une partie، فديري une boule ورقيها، حطي مغرفه تاع crème pâtissière ورقي boule واحدة اخرى وحطيها فوقها. La pâte 4 ملم ماشي رقيقه بزاف، c'est une pâte sablée تتكسر كون ترقيها بزاف وما تقديش تخدمي بها. 4 ملم كي تحطي وحده فوق وحده عادة تجي ترقي الجناب ومن بعد تقطعي بالقطاعه. تحافظي على المعدنوس. Alors المعدنوس نقول لكم كيفاش تحافظ عليها هنايا. هنا هكا انا هنا راه عندي الحبق، عندي القزبر، وعندي المعدنوس من تحت، وعندي المعدنوس من تحت. تغسليهم، تشليهم، تنشفيهم مليح، d'accord، تنقيهم، تغسليهم، تنشفيهم مليح مليح. حطي une boîte hermétique، حطي فيها un papier absorbant، رشيه غير بشوية ما. وفرشي هذاك المعدنوس نتاعك. الا بغيتي ديري في la même boîte، انا نعزلهم un papier، نعزل، يا ديريهم معزولين يا ديريهم مع بعض. نعزلهم عاود un papier ونحط المعدنوس من الفوق، القزبر من الفوق، باش يكونوا معزولين. هنا عندي الحبق تاني دايرته هنا الحبق، ونحطهم من الفوق ونبلع عليهم، يشدوا vraiment bien، c'est-à-dire نضمن لك باللي سيمانه على الاقل ما يبوجيوش كيما هكا من ال frigo. Sinon اللي نحتاجهم دائما نحطهم فوق le plan de travail نتاعي، ندير الماء. En plus يزوقوا لك ال plan de travail، يجوا شابين. Donc ندير un vase، هنا مثلا دايرة النعناع وهنا راني دايرة المعدنوس، ندير فيهم الماء ونحط فيهم اللي نحتاجو، اللي محتاجاته كل يوم. منها يشبحوا لك ال plan de travail نتاعك، تشرح النفس، الخضوريه تشرح النفس كي تدخلي الكوزينه. منها كيما قلت لك يشرحوا لك، ومنها راكي هنا كي تحتاجي تقطعي منها وديري بهم. بصح باش ما نخليش كلشي sur plan travail parce que ينشفوا، قلت لك l'autre partie نحطها في un tupperware ونحطها في ال frigo. Voilà ma belle. او قبيلة درت واحد السموتي شباب، بنتي دارتو حق الحق. نشرب معكم. ايه لا لا، نوريكم هذا شريته من Maisons du Monde، يهبل مع ال vase نتاعو. Regardez, en fait tu le présentes comme ça. شبابه، tu le présentes comme ça. عاد جديد والله، مازال ما قلعتش التيكيات تاعه، هذا جديد. Donc tu le présentes، نوريه لكم، tu le présentes comme ça هكا، شباب والله، je trouve très beau surtout في الجردة ولا، très très joli مع ال vase نتاعو. حليت الاخر وقلت نوريه لكم. Attendez. Hop. Oula. هذا دارت فيه ال melon، mangue، lait d'amande، melon، mangue، lait d'amande، شوية abricot والعسل. بنين، trop بنين. ما نعسلوش بالسكر les smoothies، نعسلوهم بالعسل. شحال شريت؟ Alors مانيش عاقلة les prix، عندي شويه، عندي mémoire شوية عيانه، مانيش عاقلة les prix حبيبه. بصح تسيبوهم، c'est la collection تاع هاد العام تاع Maisons du Monde. وهذا شريته تاع بلاستيك، شريته من ايكيا. هاد الكيسان تاني شريتهم ايكيا تاع كل يوم، تاع بلاستيك. Mais franchement طاحوا منهم، صار والو. Vraiment je trouve bien pratique. En plus مبلع، كي تحطي سموسي تاعك مبلع والداخل منه فيه فتحه باش enfin des trucs باش voilà. Je trouve vraiment bien. من شكون سمعك؟ انا نموت على la vaisselle. J'ai un jardin magnifique. Merci حبيبه، ربي يسترك. ما شاء الله انتي وذوقك الراقي، ربي يحفظك حبيبه بزاف. صحتك اختي، تستاهلي. Merci beaucoup، merci beaucoup محمد. نروح نشري كيفهم سبت. Franchement va voir وين تروحي، ما هما Maisons du Monde. ساره بيك، ما تخافيش تسماني. En fait j'ai repris le sport. هادي كنت شويه en fait quand tu prends de l'âge c'est normal تسمني facilement، ماشي كيما كان عندك 20 عام ولا 30 عام، تسمني facilement. Donc là j'ai repris le sport باش ما نحبش نحرم روحي، ما نحبش. شحال تشبهي لي. Qu'est-ce que tu suggères comme farine pour les gâteaux et pour les cuisses؟ Les gâteaux c'est T45. هادي فيها T55 parce que c'est un gâteau rustique اللي تحسي ب le goût تاع الفرينه. Travail votre fenêtre, il y a de la verdure. Exactement. Ouais, exactement, il y a de la verdure. En fait, عندنا jardin من القدام ومن الرول. نحبوك ونموتوا عليك، انا نموت عليكم حبيبه. نموت على ال mangue. ايه la mangue c'est très bon في les smoothies. نمشي نشوف الكاطو تاعي. شويه الزينات، مازال راه 12 دقيقه، من 8 دقائق نخرجوه مع بعض. Et quel beurre tu utilises pour la pâte feuilletée ici? كاع les beurres يصلحوا. Regarde. Ici en France, le beurre, il est contrôlé. C'est-à-dire tu ne peux pas appeler par exemple un beurre fin وانت زايد له صوالح اخرين. انا نخدم بال beurre تاع Lidl normal. Comment à Paris et depuis quand? Je suis rentrée. Ça fait 2 semaines, les enfants, que je suis rentrée. Oui. هذه سيمانتين اللي دخلت. انا نسكن في دنكرك. Ah oui حياة محي maison du monde. احبك بزاف شهرزاد من المستغانم، ربي يحفظك حبيبي. Ouh, trop bon. اشتهيته لكم والله، لا اشتهيكم اي صحتين. راكي منوره. Pourras-tu le refaire? Refaire quoi, Samia? Refaire le gâteau? الله يبارك، ربي يحفظك دادا. Recette, j'aime bien tes recettes, sont formidables. Le 22 juin. Alors, ربي يحفظك تعطينا الجو تاع النعناع. Alors, montre-nous ta cuisine. Ah, وريتها الخطره اللي فاتت. Je l'ai montré la dernière fois. الخطره الجايه ندير لكم قبل ما نبدو، avant qu'on commence les recettes, je fais un tour قبل ما تتربل. Le décor de votre cuisine باش ندي une idée. La prochaine fois, ma chérie, promis, غدوه ان شاء الله نوريكم الديكور تاع الكوزينه. تشبهي لي يا عمي، ربي يحفظك. انا جميله من مروك، مرحبا بك جميله. Bonjour de Marseille Cathy، ربي يحفظك كاتي. سلام Shahra, j'aime bien votre invité chez moi à Alger Centre. Bien vous inviter. Eh oui, avec plaisir Hassiba, إن شاء الله، خطرة الجاية كي نجي. Principe du gâteau basque. Mais c'est différent. Le gâteau basque, il n'est pas fait avec la semoule. Et ça, c'est une forme de chausson. En fait, كون تجي تشوفي, beaucoup de gâteaux se ressemblent. كون لما تسمعني وكلشي, beaucoup de gâteaux se ressemblent. Mais après, dans la pâte واش ديري فيها, la crème كيفاش ديريها, c'est là où le goût change. Mais هذا, très peu de gâteaux sont faits avec une pâte فيها السميد. Je parle pas de حنا نخدموا بالسميد بزاف. Mais ce gâteau قلت لك انا نهار اللي ذقته et je l'ai trouvé très particulier، يعني شفتو باللي مختلف على des chaussons واحد اخرين كنت كليتهم. C'est qu'il avait un goût, une pâte qui a du corps. Elle était sablée mais شاده روحها. D'accord, avec le goût تاعها بنين بزاف. C'est pour ça que دورت عليه وسيته. تحفه. J'ai adoré, j'ai essayé la recette du cake au citron, c'est très. Ah oui, il est très très bon. Et j'aimerais que vous essayiez cette recette. Vraiment, c'est trop. Elle est excellente. هايدي. Elle est excellente. Elle est excellente. Elle est excellente. Elle est excellente. Une sorte de pâte sablée. بالسميد والداخل فيها la crème pâtissière. Elle est excellente. Vraiment. شو كيش تجي؟ ها oui. وصدقوني tout le monde va aimer, tout le monde. الداخل منا elle est un peu croquante، منا fondant، الداخل crémeux بهذيك la crème pâtissière. Un régal, vraiment un régal. حطوها كيما هاك. شوف هاد انا j'adore la présentation تاع الخيش. تو الخيش تاعنا اللي كان عندنا، غسليها bien وحطيها sur un plateau كيما هاك وحطي فوقها. C'est très joli, je trouve ça. Tu vois, pourtant c'est rien، هذا غير الخيش تاعنا اللي mais je trouve ça donne un truc classe. غسليها مليح، نشفيها، قطعيها des morceaux كيما هاك وحطيها باش تقدمي لها، تقدمي فوقها des gâteaux، تقدمي فوقها, je sais pas moi، بصح ممكن تنفعك. Bonjour de la Picardie, merci. La recette تاوعك شابين، merci beaucoup. En fait, j'essaye هنايا. من فضلك وصفة les caldi ثاني. دارك حابة نعتي لي دارك، حابة ندي فكرة برك، surtout الكوزينة. غدوة ان شاء الله نعتها لكم داري. La crème, comment? La crème, هاد la crème قلتها ma chérie، غير عاودي le live, tu vas la trouver. C'est une crème pâtissière فيها حبه بيض، 70 غرام سكر، 20 غرام مايزينا، فيها zeste de citron وفيها 280 ملل حليب. La pâte قلنا فيها 125 غرام سميد، 125 غرام فرينه، فيها قرفه وفيها zeste de citron، فيها 100 غرام زبده، 100 غرام سكر. وزوج صفار بيض وزوج مغارف ولا ثلاث مغارف تاع ماء باش تطمي. راح نكتب لكم، نحط لكم غدوه الوصفة مع الصورة اللي خديتها لها. شوف غير les gâteaux، غير ندردروا عليه ونقول لكم بعد بقى على خير، parce que ما كانش حاجة كبيره. اللي حابة غير تشوفوا ال résultat كي نخرجه من ال four مباشره، mais vraiment ماشي حاجة كبيره، سهله. Vous كاع عندكم les ingrédients في الدار، ماذا بيا تجربوها وتعطوني اخبار وتعطوني رايكم. Voilà, c'est presque prêt. C'est presque prêt. Alors, كيما قلت لكم، كي تدخل لكم ال four elle va craqueler. ما تخافوش منها، c'est normal. C'est normal qu'elle craquelle. Canada, content de te voir. سلام Amina. S'il vous plaît, votre recette de pizza. راح نديرو غدوه بيتزا مع بعض. Vous voulez voir pizza غدوه؟ Je vous aime Doron, merci beaucoup حبيبه. وصفات les caldis. C'est quoi les caldis؟ وصفات les caldis مانيش فاهمه. ناقا كتبيها لي بالفرنسيه الله يخليك. On te suit grâce au confinement, tu reviens sur Facebook. Exactement. Grâce au confinement, on revient sur Facebook. Ça va Loulou؟ Très bien, toi؟ Mouah, beau gosse. Tu vas leur dire bonjour؟ Oh oui. Je t'ai mis un peu de rouge à lèvres. Mon prince charmant. Attends, bonjour. Qui te voit bien. Bonjour. Comment allez-vous؟ Moi, très bien. On passe un agréable moment. On s'amuse bien؟ Oui. C'est vrai؟ La forme؟ Oui. Alors, il s'appelle Adam. عنده 13 عام. Tu as 13 ans. Oui. Tu sais pas؟ Si, je sais, chérie. Quand même. C'est moi qui t'ai mis au monde. Il est adorable, il est super gentil, super serviable. À mon cœur. Ouais. Je suis fière de lui, il travaille bien à l'école. Il fait pas du tout de problème. Il aide à la maison. Ah, tu aides maman? Oui. Je t'aime. Merci. Je t'aime beaucoup. سقسيك إذا كان ديري jus برتقال معه الليمون، رقيقته مليح يولي مر، وعلاه؟ كيفاش يولي مر؟ مانيش فاهمه. Le jus citron، كيفاش نديرو le jus citron؟ حابة ندير لكم citronnade كبر. Exactement. ربي يحفظك فلور درجولة. Merci beaucoup ma chérie. Merci beaucoup mes belles. Merci beaucoup, vous êtes des amours. J'arrive, hein. Je suis en train de regarder le gâteau, les l'arrêter. Et j'arrive. Et j'arrive. J'arrive, mes belles. نزيد له شوية et ça sera bon. نزيد له دقيقة. نزيد له دقيقة et ça sera bon. Les caldis, c'est des chaussons à la tomate. Ah oui. Je connais pas ce nom. Merci beaucoup. ربي يحفظكم. ما شاء الله, ربي يحفظو. Il te ressemble. Oui, je crois que c'est celui qui me ressemble le plus. شكرا. وصفة الخبيزات القمح والفرينة جربتها اليوم بالقمح والفرينة. يعطيك الصحة, merci beaucoup. نحب كي تجربوا الوصفات. ça y est, غادي نخرجها. Ça va, beau gosse? Oui. Vous tous. Qui c'est, moi? Vous tous. Moi ou eux? Vous tous. Ah oui, tous. 22 دقيقة الزينات, d'accord, 22 دقيقة خليتهم. Alors c'est normal que يتفتحوا كيما هكا. ما شوفوا, تفتحوا, ما خرجوش la crème pâtissière, عادي, normal, c'est leur charme يتفتحوا كيما هكا, ما يخلعوكمش. وهنا je ramène passoire كبيره, هذه الصغيره راها في lave-vaisselle. Sucre glace ندردرو عليهم, voilà, super bonne. Et voilà, on a fini. كملناها. Qu'est-ce que vous en pensez? سخونة, خرب شوية دروك, راها سخونة. Un régal, super bonne. ان شاء الله يا ربي تجربوها وان شاء الله يا ربي تعجبكم, وبعثوا لي التطبيقات تاعكم نحطهم. وتصنع في الكلام جدا جدا. دائما تجي اللمبه المحروقه اللي تجي تحط لك كلمه تضيق لك خاطرك. كما قال لك مصطفى, ها اللمبه المحروقه. المهم ان شاء الله. Vous êtes le genre de maman que j'aime. Alors, aux légumes, viande hachée, recette d'été pour les enfants, إن شاء الله. Quand tu viendras en France, on va faire recette ensemble, إن شاء الله. عاودي la recette de cake au citron. عاودي لنا ma chérie, le live راه هنا, ما نقدروش نعاودوا وصفات درناهم. Le live, il est là, تفرجي فيه, il est très complet. ما نقلعش les lives انايا, نخليهم. Donc غير دوري في ال feed راح تصيبيه. Je trouve la recette هادي اللي درناها, هاد la recette ولا واش هي؟ C'est trop bon, tu peux pas imaginer à quel point c'est trop bon. قلت لكم انا من بعد هادو هاهما هادو, انا قلت لكم كي يبردوا نحطهم dans une boîte كيما هاك ونخليهم. C'est bon pour le goûter, pour le petit déjeuner, un régal. Alors عين ترك صحة, واحد الريحة سكر. Coucou, bise رشيدة امل, ربي يحفظك. نجاة, bravo, merci. انت رائعة, واصلي, ربي يحفظك, bravo. Les recettes sans gluten, إن شاء الله. Ignorer les malades. Oh, j'ignore, حنوني, je les ignore parce que parfois ça me fait rire. انا ما كان نتبعوك ناس 31, ناس 31, la team. Alors, merci beaucoup, chef. Température de cuisson, 170 درجة, 170 degrés la température de cuisson. Non, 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 en plus de toi, vive. Alors, cake au citron جاني يهبل. وجربوا هذه, غادي تجيكم ماشي غير تهبل, غادي تجيكم top, غادي تخلعوا كاع الناس بها vraiment. انا j'adore quand je voyage, كي نسافر نحب نتعلم كل بلاصه, كل يوم نتعلموا. Et cette recette, je te jure, j'adore. نحب هاد الوصفات اللي ساهلين, يبانوا بسيطين بصح فيهم un truc en plus. Le fait اللي درنا la pâte بالسميد راح تجيك بزاف, بتجيك بزاف. جربيها وتشوفي. يبان vraiment تحفه. هاو تشوفوهم قدامكم، خدمناهم en live، ما خدمتش فيهم، ما درتش فيهم وقت بزاف. راكم تشوفوهم قدام عينيكم، خرجتهم قدام عينيكم. قلت لكم mais c'est normal، c'est une pâte sablée، c'est normal qu'elle craquelle كيما هكا. Mais la pâte كي تكوني مسوديه مليح في الاطراف، ما تخافيش منها، la crème pâtissière ما تخرجش. كي ما تخرجلكش من الطرف، c'est l'essentiel. المهم الفوقه، même si elle craquelle، c'est pas grave. Un régal، un régal، un régal، un régal، trop bon. Gâteau sans cuisson، s'il vous plaît، à part les boules d'énergie. إن شاء الله، راح نديرو des gâteaux sans cuisson. Alors, s'il te plaît, recette. Et mon Instagram, Chef Shahrazad. Mon Instagram, Chef Shahrazad. Mon Instagram, نعاودها، Chef Shahrazad. Je vous نستناكم تما كاينه. المهم، c'est ta cuisine، bravo، oui، c'est ma cuisine. Trop beau، n'oublie pas de nous poster. نحط لكم la liste des ingrédients. إن شاء الله. نحط لكم la liste des ingrédients avec la photo. عاودوا شوفوا ال live، c'est très simple. Testez la recette. Demain، peut-être نعاود on se voit pour une recette salée. غدوه ان شاء الله نديروا وصفه مالحه. قولوا لي الوقت اللي تحبوا تشوفوا فيه ال live، est-ce que باغيين الصباح، est-ce que باغيين début d'après-midi، في بداية العشيه، العشوه، est-ce que حابين في هذا الوقت، est-ce que حابين في الليل. قولوا لي الله يخليكم، غادي نحط لكم sondage وقولوا لي الوقت اللي حابين تشوفوا فيه ال live باش انا ننظم روحي عليكم والايام اللي تفضلوها. انا كنت حابة ندير كل يوم، بس بالك ما نقدش، parfois c'est un peu compliqué. المهم ناكد، قولوا لي les heures، l'heure اللي حابين تشوفوا فيها، الوقت اللي حابين تشوفوا فيها، الساعة اللي حابين تشوفوا فيها ال live، اللي تكونوا نتوما فاضيين وتكونوا قاعدين وعندكم الوقت تتبعوا ال live. يرفدنا واحد تقريبا واحد الساعه، ساعة وشوي شي. نحاول ننظم روحي على هذا الاساس. كما قلت لكم، نشوفوا وصفات سهلة بين الحلو والمالح. غدوه كما درنا زوج وصفات حلوين، غدوه ندير وصفه مالحه. نكون نقول لكم واش راح نديرو. يا حبيبي، viens dire bonjour. Fais attention، c'est chaud. اخر العنقود. Comment vous Mon allez؟ petit فرططو. Alors نعيط له فرططو. فرططو، c'est papillon de nuit، فراشة الليل. C'est le surnom qu'on me donne. Ah oui. Et elle, alors هو les qualités تاع نوهام، حنين، حنين بزاف. Il est très serviable، مسكين. هو alors نوهام le genre de garçon بلي ما يقدرش يقول لك لا. Donc ماما شوية ت profiter منه، hein. ماما elle profite un peu de lui. خاطر يكون الفوق، انا نكون تحتها، نوهام ارواح، شي كاين؟ ماما تقدر تعطيني ال télécommande اللي راها فوق الطابله؟ Ça va، toi t'es la plus gentille. Hein؟ T'es la plus gentille. الاخرين ils profitent de ta gentillesse. Plus encore. Mais ça me dérange pas، moi. C'est vrai. Après، ils sont contents، donc c'est l'essentiel. J'espère que vous aussi، du coup، vous êtes contents avec cette recette incroyable. J'espère que vous allez profiter et l'essayer parce que vraiment, ce matin j'ai goûté. Incroyable. Je suis N'est-ce pas؟ fan. Tu es fan، hein؟ Ah، je pourrais en reprendre des journées, des journées C'est vrai. entières. Allez, vas-y. Franchement، essayez ça chez vous. Cherchez, cherchez. تحوس، شاك تحوس؟ ها، واش تحوس؟ Un mètre؟ ايه، راه هنا وقيلا، ها هو هذا. Tiens. Bon courage. في هذا الوقت زوزو، الله يحفظك، merci beaucoup خديجة، ربي يحفظك رشيدة. Le persil reste dans votre pot. Non، انا شد لي كيما هاك سيمانه normal. الماء ندير له الماء، خاطر ندير له شوية سكر في الماء، بصح non، il fane pas. ما شاء الله، ربي يحفظك. Alors جماعه، نتكل عليكم. Partagez، merci beaucoup chef. Et pour le live، c'est entre 18h et 19h. 18h et 19h، heure française ou heure algérienne؟ Parce que maintenant ساعة décalage بيناتنا. شكلها tu nous donnes les ingrédients. Alors حابين نمد لكم les ingrédients قبل نطيبوا مع بعض. Mon fils، je t'embrasse fort. Merci beaucoup Fleur. Ça a l'air succulent. Bravo pour le gâteau. Il est très bon. شوفوا. نحاول في هاد les lives اللي نديرهم في فيسبوك ما نجيبش وصفات معقدين، نديرو vraiment des recettes simples تاع كل يوم، بصح j'insiste sur le goût، يعني ضروري انه هاد الوصفات يكونوا بنان وبنان بزاف، يعني تاع اللي يعجبو كاع الناس. حنتعلموا صوالح جدد. هاد الوصفة وصفه ماشي معروفة بزاف، même en Italie ماشي معروفة بزاف، وصفه vraiment بنينه. قلت لكم c'est un gâteau rustique، شتو درناه بالسميد، فرينه، بشوية بيض، شوية سكر، شوية زبدة وقلب، une bonne crème pâtissière. ما شحال الا كنتي وجدتي la pâte ولا كريم بيناتهم ترفدي نص ساعة باش توجديهم، ال façonnage نص ساعه، une heure درتي un très beau gâteau. Heure française, 18h 19h heure française, ça veut dire 17h 18h heure algérienne، من 5 ل 6 في الجزائر. Algérienne, s'il vous plaît. Alors, سلام ma chérie, c'est la première fois que je vous envoie un message. Tu es très. Merci beaucoup, Jamila. Donc, جماعة نتكل عليكم، partagez au maximum, motivez-moi باش نجي نحط، parce que ça me prend du temps quand même نوجد خطط الوصفات من قبل ونجي نحطهم هنا. Moi, ce qui me motive, c'est de voir. هذاكم عندي نخله هنايا، خطا نغطيها بالشوشه. عندي نخله هنا. Donc كيما قلت لكم motivez-moi ب les likes، ب les commentaires وب les partages، باش نجي كل يوم نطلع عليكم، وكل يوم on va essayer de passer du temps agréable. C'est pas simple, hein. Franchement, les lives, ça prend du temps parce que يليق توجدي لهم، يليق، c'est pas simple, mais مهم moi je passe، انا نفوت معاكم وقت شوية بزاف بزاف، سمحوا لي. خطات je fais pas exprès, enfin ما نديرهاش بالعاني تاع نهضر بالفرنسيه هنايا، mais خطرت ما نفيقش براسي تروح. المهم غدوه نسيي باذن الله perle bleue ان شاء الله. Dommage, j'ai raté la recette. حبيبه، le live il est là حنونه، ما غاديش يروح. بليده نحبك بزاف، مرحبا بك في كوزينتي عندي ان شاء الله. حنونتي، واسمها بنتك؟ بنتي اسمها اليان، Ilyane، اليان. كيفاش نخلة؟ En fait هذا انا عيطوا لها النخله، لا اللي تجي هكا. Ma fille, elle a 7 ans, elle regarde le live avec moi. Merci beaucoup. ربي يحفظك gâteau موستا. لحستني البقرة. خديجة يعطيك النو، قالت لي لحستني البقرة. Tu es gentil en vrai comme à la télé. Bah oui. بالك نلعبها في la télé, je suis gentille. Alors, heure française, s'il vous plaît, ça sera mieux un peu. Alors, moi, salutations du Maroc. Vous êtes adorable. Ah, merci beaucoup, Habiba. Merci. Non, إن شاء الله, قلت لكم on va voir plein de recettes. دوك نوريكم la recette تاع البيتزا اللي نديرها كيما نديرها انا، نديرها بالسميد، انا السميد وفرينه ثاني. كتبوا لي كاع واش حابين ديروا، sinon الا تخلوها عليا دوك ندير لكم وصفات، نجيب لكم افكار ملاح، افكار تاع ما يفدولكمش وقت بزاف في الطياب، تاع ليه ليه بصح يجوا بنان ان شاء الله. Je vais le faire, ce gâteau, avec mon fils et ma fille, ça va être très rigolo. غادي تعجبهم. Ton resto est ouvert quand? Il sera pas ouvert, ma chérie. انا ال restaurant تاعي صراو لي مشاكل فيه بزاف، وخا نقول نحكي لكم على القصه، مازال ما حكيتها لكمش. واحد l'arnaque كبيرة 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 كبيره، كما يقول لك طحت وما كاش اللي صلى عليا. Vraiment صرالي مشكل كبير انا مع داك ال restaurant، شمته كبيره. Oui, il faut bien que ça arrive un jour, hein. J'adore tes tabliers de cuisine, souvent des modèles personnalisés. Tu es couturière? Oh non, je suis pas couturière. ما نعرفش même pas ندير. انا قصيرة ياك، السراول نتاوعي كاع السراول اللي نشوفهم يجوني طوال، ما نعرفش ندير l'ourlet، نخيط انايا. Je viens de vous découvrir sur YouTube. Vous vivez où? Alors, je vis en France. عايشة في فرنسا في 94. ربي يخليكم. Bisous d'Oran. بيتزا، حابين تشوفوا بيتزا ان شاء الله بزاف. ماما نصيره تموت عليك، سلمي لي عليها. شكرا على وصفات chef. Bonsoir de بجايه. Donc حنوناتي، قلت لكم هنا راح نشوفوا وصفات ساهلين، وصفات تاع ليه ليه، وصفات ما يفدوكمش بزاف و les ingrédients يكونوا عندكم في الدار ان شاء الله. Donc voilà. Merci pour vos recettes, elles sont excellentes. Merci beaucoup. Donc, نخليكم الزينات. Alors, coucou le monde, نخليكم. Chef, je viens juste de rejoindre dans votre live. J'aimerais bien savoir comment vous avez préparé ce gâteau. حبيبة, le live il est là et tout est expliqué. Les ingrédients, قلتهم وعاودتهم وعاودتهم. La recette elle est très simple. C'est un gâteau italien. C'est des chaussons à la crème pâtissière. بكريمة الحلواني, une crème pâtissière très légère. La pâte مخدومة بالسميد. Tu vas voir tous les ingrédients هنايا, tout est expliqué. درناه ensemble، درناه مع بعض، درناه en direct. نحبكم بزاف بزاف بزاف، تهلاو لي في روحكم. لازم نروح نخمم شويه الحاله ونمشي نشوف الدراري واش راهم يديروا. نمشي نشوف الدراري واش راهم يديروا. انا نقول لكم تهلاو لي في رواحكم. غدوه ان شاء الله نوليكم ب live، بالك نديرو pizza demain, peut-être on fera une pizza ensemble. تهلاو لي في رواحكم، bisous.